عسلامة، مرحبا بكم. هاي نستناو جماعة الكل حتى يكونكتيو. Très bien. يا مرحبا يا مرحبا. دونك كيما تعرفوا اليوم باش نشوفوا مع بعضنا لي برودوي نتاع البلاك فرايداي. دونك نشوفوا مع بعضنا لي برودوي موجودين في الكتالوج، كيف باش نشوفوا مع بعضنا لي برودوي موجودين في الميني كتالوج. هذاك علاش باش نبارطاج معاكم بريزونطاسيون باش ندبروا مع بعضنا لي برودوي بار برودوي. ان شاء الله هما دو توت فاسون شفتوهم دوما ديجا لي برودوي كل شيء، سي سور عاجبينكم على الاخر على خاطرهم يسون كالعاده. بيه الوغ نعملو هكا سي تري بيان. بيه نبداو بيان سور باللي برودوي اللي هما موجودين في الكتالوج تاع الشهر هذا، الكتالوج سي 11 واللي باش تلقاوهم نورمالمون في اخر الصفحه، لا في الوسط بريسك في الاخر نتاع الكتالوج. بيه نبداو بالبرودوي الاولاني اللي هو le mascara et les crayons anti-color. Donc le mascara waterproof. Donc العباد اللي ديجا استعملت الماسكارا هذايا وش بيسمح لها اللي استعملت الماسكارا هذايا ينجموا يبوف تيموني ويقول لكم انه الماسكارا شو اسمها l'applicateur نتاعو سي ان ابليكاتور سيليكوني اون بيكو، داكوغ، وهذاك اللي يخلي فريمون الماسكارا يعمل افي ليفتين، دونك يجبد الشعره ويطولها و ميم طون ريكورب يدورها وبيان سور يعطي ان بو دو فوليوم. هو راهو الفوليوم en général لازم البروس تكون كبيره، مي علاش هوني نقول يعمل فوليوم؟ على خاطر كلكو سوا l'applicateur و كلكو سوا الماسكارا مادامنا باش نعملوا باش نمشطوا الشوافر نتاعنا ومادامنا باش نحطوا ان برودوي، دونك اوتوماتيكمون لو برودوي باش يعمل جين باش يلف الشعره، دونك الشعره اوتوماتيكمون تاخذ هكا فوليوم تخشن شويه، دونك يظهر عندنا شويه فوليوم. دونك هذايا كونسيرنون البيغلاش نتاع ان كولر. نتعداو لي كريون اللي هما زاده سي دي كريون دو بريسيزيون. دونك دي كريون الحاجه الباهيه فيهم زاد كيف اللي هو تبري و très très facile في l'utilisation تاعهم. duo donc عندك كل crayon فيه deux couleurs blanc, noir, marron foncé de l'autre côté, le bleu, donc des couleurs en général c'est des couleurs complémentaires donc يكملوا بعضها وتنجموا تعملوا بهم الانتيريور الداخل والبرا من العين. دونك باش تنجموا تعملوا سموكي ايز ولا اي مكياج نتوما تشتهيو تعملوه به. هذايا كونسيرنون الديل الاولاني واللي هو فيه moins 30%. دونك لو ماسكارا الي سولمون 17 دينار 900 معناها 17900. نعاود جوست نحكي لكم رابيدمون على الماسكارا. راهو سي ماسكارا واتر بروف. كي نقولوا واتر بروف او بيان نستعملوه في الصيف، مي راهو واتر بروف نجمو نستعملوه زاده في الشتاء. علاش نستعملوه في الشتاء؟ في الصيف اللي يحب يعوم وسخانه وكل شيء، مي في الشتاء برشا عباد اللي عندهم اون بو غراس البشره نتاعهم زيتيه وديما عندهم ان بروبليم
نتاع الماسكارا يسيل، يقول لك الماسكارا يسيح ولا يسيل وكل، ويعملها هكا اني في اكحل تحت العين. دونك هذاك علاش يبريفير ديما ياخذوا ان ماسكارا ووتر بروف اللي ما يسيحش ويقعد شدت روحه ما يتنحاش. الماسكارا ووتر بروف بيان سور باش نحيوه لازمنا نستعملوا ان ديماكيون بور لي زيو، برودوي سبيسيال نحيو به المكياج بيان سور باش ما نهلكوش الشفره نتاعنا. هذايا كونسيرنون الديل الاولاني اللي هو فيه كما قلنا 30%. راهو لي كريون ا 13 دينار 900 ولا سورتو لو ماسكارا ا 17 دينار 900 بالحق معناها سي ان تري تري بون ديل. نتعداو للديل الثاني اللي باش نلقاو فيه لي روج ا ليفر ان كالر، وهذاك علاش اليوم عملت لكم زاد الروج ا ليفر ان كالر لو روج، نعطيكم لا ريفيرونس نتاعو. C'est un très très beau rouge. Donc, هوني نلقاو les deux rouges à lèvres, ils sont à seulement à 27 dinars 900 زوز, 27 dinars 900. نعطيكم juste la référence نتاع الروج à lèvres ان شاء الله نلقاها. الأحمر c'est un rouge tomate اللي أنا عملته، ما نعرفش باش نلقاها هوني ولا لا، يظهر لي لا. ثم بعد نعطيكم لا ريفيرونس اكزاكت. دونك سي لو روج تومات اللي لا كولور. دونك كيف دونك قلنا سي دي روج ا ليفر اللي هما ils ne sont pas trop brillants اوكي ni trop mat. دونك سي entre les deux كيما قاعدين تشوفوا. سي با معناها كيما هكا اوكي. دونك كريمو تكستور كريموس تكستور فريمون dès que تعدي الروج ا ليفر عندك la couleur donc hyper pigmentée. C'est pas un rouge à lèvres اللي تقعد تعدي plusieurs fois pour avoir la couleur. Au contraire hyper pigmenté. Donc premier passage تلقى la couleur نتاعك. Texture crémeuse donc c'est très agréable مش يتلصق donc ماهوش collant. Au contraire وما يعطيكش هكا l'effet pâteux ماهوش هكا كل حاجة حتى على فمك. Non, c'est très très bien. Donc texture légère, hydratant. Donc la gamme en color تعرفوها الكل. Donc c'est beaucoup de couleurs au jaune. Donc هوني عندكم les deux rouges à lèvres. Donc نرجع نقول لكم انه تاخذوهم à moins 35%. Donc du coup يرجعوا لكم 27 دينار 900. Donc نولموا الالوان اللي نحبوا عليهم et toutes les couleurs elles sont disponibles. الالوان كلهم مزيانين. Donc اليوم اخترت باش نحط لو روج على خاطرني je suis habillée en noir. Donc c'est une couleur اللي تخرج على العباد الكل. فما عنده لو فوشيا كي تري تري بو اوسي، لو روز اللي هو لوني زاد كيف نحطه في الصيف وفي الشتاء. باهي نتعداو للديل اللي بعده. بيان سور هوني مازلنا في الكتالوج، مازلنا في لي برودوي اللي هما في الكتالوج مش في الميني كتالوج. باهي هوني عندنا نرجع عندنا le féminin اللي هو c'est le gel intime, gel nettoyant intime. اي باهي ثاني باش نعطيكم جست من بعد لا ريفيرونس روج عليه خاطر جو ناريف با تروفي. باهي خليني نشوف لا ريفيرونس نتاع الروج على ليفر. Ruby Red alors c'est 38 38 752. هاني باش نكتبوا 38 752. اسمه روبي ريد، لو ريد روبي. داكور 38 752. هاني كتبت لكم في كومنتير. دونك كوم سا نبدا قدامكم. باهي دونك كيما قلنا دونك لو برودوي اللي بعده اللي هو سي لو فيمينين، سي ان جيل انتيم. لي جيل انتيم سي امبورطون باش يبداو عندنا في الدار، باش النساء يبدا عندهم ان جيل انتيم. دونك سوف كو هوني il faut aussi faire attention على الشوا نتاع جيل انتيم باش تستعملوا. ما نجموش نستعملوا نيمبورت كال جيل انتيم خاطر ما لازموش يكون ياسر قوي وما لازموش يكون كيف فيه دي سابونيفيكاتور ولا صابون وكل شيء. دونك لازم تكون التكستور والفابريكاسيون نتاعو معموله بطريقه صحيه بيان سور، ويبدا زاده منصوح به
par les gynécos ou la zada dermatologiquement il n'est pas très moche يعملش ما يقلقش en fait c'est ça به قاعده نخدم الدار ديك عايش تسمعوا في الناقوس شنو اخر هذا concernant معناها كيفاش نختاروا لو جيل نيتوايون انتيم بي لوتر الحاجه الاخرى زاد كيف لازم يكون البي اتش نتاع لو جيل انتيم نتاعنا بي اتش نوتر اللي هو اسيديك اللي هو بازيك بيان سور باش نجم يعتني بالبشره نتاعنا وذيك لا زون راهي الي تري تري سي اون زون تري تري سنسيبل دونك لا زون انتيم سي اون زون تري تري سنسيبل هوني نزيد ناكد على ان بوين راهو سي امبورطون كيما قلت باش تبدا عندك ان جيل انتيم اما راهو لوتيليزاسيون لازم اون في اتونسيون راهو جيل نيتوايون انتيم لازمش نستعملوه كل يوم داكور نستعملوه اون فوا بار سيمين في الايام العاديه مع الانسان عادي ونستعملوه وقت اللي يبدا عندنا ان بروبليم اوكي معناها ان بروبليم جينيكولوجيك ولا ان بروبليم تاع تهري ولا ان بروبليم تاع حاجه داكور وقتها نوليو نستعملوه ا ريزون دو ما نعرفش معناها تو ديبوندرا شنو هو الدواء اللي خديته عند الطبيب بيان سور باش تنظف لا زون انتيم قبل ما تحط كريم ولا تاخذ دواء جو سي با داكور مي راهو الانسان العادي نورمالمون منصوح به مره في الجمعه لي جيل انتيم زاده ما نحطوهمش ديريكتومون معناها مش كيما جيل دوش باغ اكزومبل نحط جيل دوش ونرغي ونخرج لا لو جيل انتيم نحط شويه على يدي ساموس لازمها تعمل الموس في يدي اوكي من بعد نستعملها ومن بعد بيان سور نشلل داكور ما يتحطش ديريكتومون نحط جيل دوش ونحط في حاجه ولا نحط في يدي ونعمل هكا نو جيل انتيم نحطو شويه ساموس اون فوا ساموس تاع يعمل الرغوه وقتها نستعملو ونشلل رابيدمون ملازموش يقعدوا نشلل ابوندامون دونك برشا لا هذايا لو جيل انتيم دونك سي امبورطون زاد كيف en plus il est à 22 dinars 900 عندكم فيه 30% de remise donc du coup c'est important d'en avoir un à la maison. الديل الرابعه يظهر لي مش قادره نحسب فيهم لي جويس. Les Joyce, c'est 3 parfums, 3 eaux de toilette plutôt, 3 eaux de toilette pour femmes. Donc, تاخذوا زوز à moins 49 900 donc à moins à 50 dinars زوز. Donc les Joyce c'est des 3 parfums de ريحتهم elle est complètement différente donc peut-être ils ne sont pas ماهمش كيف juste باش نعطيكم la famille olfactive اللي هي هما c'est des parfums fruités déjà et en même temps راهم ماهمش des eaux de parfum راهم c'est des eaux de toilette et très très légères comme eau de toilette donc ماهمش des eaux de toilette les notes اللي فيهم c'est des notes fruitées ولا florales ماهمش ثقال برشا donc c'est très très bien ils correspondent bien sûr للأعمار الكل mais plus pour les jeunes je trouve que ça va plus pour les jeunes على خاطر خفاف وفرويتي وفلورال معناها خفاف اوكي mais quand je dis خفاف راهو مش معناها ما يشدوش نو راني كي نقول une odeur légère معناها راهي الريحه خفيفه الريحه ما فيهاش باغ اكزومبل لي فيكساتور اللي فيها ولا لا نوت دو فون اللي فيها سي با اون نوت اللي هي قويه ماهيش نوت امبري ماهيش نوت موسكي ماهيش نوت شنو اخر معناها نوت اللي قويه ولا عنبر ولا فهمتوا دونك راهو يمشي افيك دي جون دونك خفيف خاطر ما نجموش نشوفوا باغ اكزومبل اون جون دو 16 ولا عمرها 15 سنه عامله بارفان امبري ولا عود ولا حاجه هكا فهمت انا ما نشوفش باغ اكزومبل اون بوتيت جون دو 16 عملت لي بارفان من جرداني كلكو سوا شنو هو البارفان فهمت ولا حتى اللي تحبوها الكل اسانزا هنايا ب 16 سنه تعمل في اسانزا كوميم سان بارفان امبوزون محلاه فهمت دونك هذيك علاش قلت لكم لي جويس بلوس pour les petites jeunettes هكا يمشي زاد الادولت يمشي ادولت مع انا باغ اكزومبل لي جويس عندي شنو تاع كل يوم
دونك تاع هكا ان اير دو فريشور تحفون سورتو العباد اللي تحب لي بارفان فلورال اللي هما فيهم ريحه الورد ولا لي بارفان اللي فيهم ريحه لي فروي. باهي طقس ما تفهموا منه حتى شيء. هاو شمس هاو تاع نتعداو للديل اللي من بعد. الديل اللي من بعد باش نلقاو فيه لي شامبوان. دونك هوني باش نلقاو لي 3 شامبوان لوف ناتور. ان رابيل على لي شامبوان لوف ناتور. شنو هما لي شامبوان لوف ناتور؟ لا غام لوف ناتور سي لا غام qui suit la nature, c'est la gamme اللي تعملت في اوريفلام basée sur la nature. معناها الفكره جات معناها لا غام تدور autour de الطبيعه. دونك نحطوا فيها دي برودوي ناتوريل، نحطوا فيها برشا دي فروي. on essaye ديما باش نستعملوا دي برودوي اللي هما ils nous rappellent la nature، يفكرونا بالطبيعه. هذاك علاش سمينا لا غام Love Nature. هوني باش نلقاو 3 شامبوان qui sont complètement donc différents. نلقاو عندنا لو بروميي شامبوان اللي هو اللي عندي بالنوا دو كوكو. دونك تعرفوا نوا دو كوكو ça assouplit. ok il gagne le cheveu ويغذيه. ok mais surtout يعطي une certaine souplesse pour le cheveu. donc يمشي برشا مع العباد اللي شعرها شايح ولا شعر في تحسوا هكا surtout au niveau des pointes bien sûr تحسوا هكا متقصف وتعب شوي. دونك هذايا سي لو شامبوان اللي هو فيه الشعير وبيان سور معاه النوا دو كوكو. دونك ça assouplit le cheveu وكل شيء. هوني جست بربي une remarque par rapport على الشامبوان. باهي راهو كي نستعمل ان شامبوان pour cheveux gras شعر مزيت فهمت. راهو مش معناها الشامبوان هذاك باش ينحي لي زيت من شعري ولا باش يصلح لي شعري. نو راهو سي با فغي. داكور. باهي جوست remarque ديما كي باش تستعمل الشامبوان ديما كي باش تستعمل الشامبوان اللي يتناسب مع نوعيه الشعر نتاعك. ديما لازمك تختاروا هو ونوعيه الشعر. معناها ديما ما نجمش الشامبوان يكون العائله الكل كيف اما كنتم العائله الكل عندكم نفس الكاليتي نتاع الشعر. باهي هوني ديما نختار الشامبوان اللي يتناسب مع شعري. راهو مش معناها هو اللي بيصلح لي شعري. راهو الشامبوان ما يصلحش. باغ كونطخ شنو يعمل الشامبوان؟ الشامبوان ما يهلكش. الشامبوان يعاون على التصليح. الشامبوان il entretient le cheveu. الشامبوان يحاول ينظف لك شعرك من غير ما يبروفوكي فيه حاجه ولا ما غير ما يهلك لك الشعر نتاعك. شنو معناها؟ معناها باغ اكزومبل كان انا شعري شايح ونغسله بان شامبوان اوكي بور شوفو غرا مزيت فهمت. دونك هوني شنو باش يعمل؟ شعري باش يزيد يشيح. باهي دونك ديما جو دوا فيغ اتونسيون. باهي كي باش انا شعري باغ اكزومبل ما نعرفش انا شعري مزيت فهمت وباش نغسلو بشامبوان اللي هو بتاع شعر شايح دونك باش يزيد يزيت. اما لو بروبليم سي كو هوني راهو الريزولتا اللي باش تلقاوه في وقتها. انا باغ اكزومبل غسلت شعري اليوم شعري مزيت غسلته بشامبوان تاع شعر مزيت. دونك دوكو شنو باش يعمل الشامبوان؟ باش يشيح لي شعري اوكي مي جوست ابخي باش يعاود يزيت في وقتها اوكي. دونك هذاك علاش لازم نحيو من مخنا راهو الشامبوان هو اللي يصلح لنا شعرنا. نو نستعملوا الشامبوان اللي يتماشى مع نوعيه الشعر نتاعنا. اما راهو مش الشامبوان اللي باش يصلح. اللي باش يصلح هو لو ماسك. اللي باش يصلح هو لونتروتان اللي انت تعملوا من بعد باش تصلح شعرك اوكي. اي بان اي نون با لو شامبوان. لو شامبوان معمول جست باش يحل لي زيكاي نتاع الشعر داكوردو باش يغسل الشعر ينظف الشعر اي باستا. مي لازم يكون زاده يتماشى مع نوعيه الشعر نتاعك. هوني سؤال جاني قال شنو الحاجات اللي نجموا نستعملوهم جست الشعر اللي يتيح.
نتفكر قبل كان عندنا ان شامبوان اريكس ما نعرفش ستي مازال ولا لا. دونك الحقيقه انتم تعرفوا اكثر خاطر انتم عندكم زاد اكسي باين عندي اكسي زاد الواحد مي بون من انتم اللي تعديوا لي كوموند ديزون دونك تعرفوا شنو هو ديسپونيبل شنو مش ديسپونيبل. نتفكر قبل فما ان شامبوان اريكس اللي هو c'était un shampoing qui renforçait هاو باهي اوكي. دونك هوني عندنا لو ديب كلينسينغ بوريفاينغ شامبوان اللي هو هذا la gamme الخضراء باهي. هذايا c'est une gamme qu'est-ce qu'elle fait, elle donne une certaine fraîcheur pour le cuir chevelu d'accord. وذاك اللي يخلي لا بولب نتاع الشعر تولي فيها اكثر انرجي وتتشد اكثر. ça n'empêche que راهو مش كان ما نحكي لك على الجام سي توت اون جام معناها فيها شامبوان وكل شيء وابخي شامبوان وكل مي راهو سي با مش وحده معناها حتى لابليكاسيون لو مساج كو فو فيت دو طون ان طون سور لي شوفو هذاك زاد يعاون. وبيان سور انا ننصح برشا العباد باش يعملوا دي سيونس دو بي ار بي على خاطر هذيك اكثر حاجه عند الطبيب اكثر حاجه زاد تعاون وتقوي الشعر به. مي كيبدا الشعر مزيد من الفوق وشايح من لي بوانت دونك هذايا سي لو كا نتاعي انا. دونك هوني نستعملوا ان شامبوان بور شوفو او بيان غرا على خاطر شعر مزيد تسمى خاطر كي نقول شعر مزيد مش شعر مزيد من الفوق اوكي. دونك هذاك علاش لي بوانت ديما يبداو بوانت شايحين خاطر الشعر يزيد من الفوق راهو ما يزيدش من اللوطه. فما عباد تلقاها كله مزيد بيان سور مي راهو الشعر اسونسيلمون زايد au niveau des racines. Donc du coup نستعمل un shampoing pour cheveux gras donc تاع شعر مزيد. par contre هوني شنو نعمل j'entretiens les pointes نتاعي معناها نحط دي زويل بعد ما نغسل شعري وكل جست انا ديما نحط نستعمل في لي زويل نتاع اليو راهو نحطهم وقت اللي شعري مبلول نحطهمش وقت اللي شعري شايح اوكي. دونك نحطهم جست ابخي ما نغسل الشعر وكل شيء sur cheveux humides et non pas شعر شايح داكور. دونك على خاطر لاحظت اني كي نحط على شعر شايح بريسك الشعر ما يشربش كومبليتمون الزيوت هذوكا. باغ كونطخ كي نحط على شعر اوميد نحس كني ما حطيت حتى شيء دونك الشعر ديما شايح ديما يقبل داكور. دونك هذايا سان انتروتيان بور لي شوفو المتقصفين والشعر الشايح سورتو العباد اللي كيف يعملوا شعرهم ماشي به. Bon, apparemment, le shampoing que tu as dit est rupture de stock. Ok, très très bien. Quand tu comme tu m'as fait que tu donc sur Nicolas, je parle moitié français, moitié. En Tunisie, on parle moitié-moitié. On parle ou bien français ou bien on parle arabe. Donc du coup, il y a des gens qui comprennent l'arabe, il y a des gens qui comprennent moins, il y a des gens qui comprennent tout, les deux. Donc du coup, j'essaie de faire comprendre tout le monde. C'est ça. Merci. Mais en général, je parle en arabe parce que la plupart des gens comprennent l'arabe. Donc, نحكي بالعربي. Quoi d'autre comme question? Ben, c'est bon. Donc, du coup, on a ces trois shampoings. Et on a le shampoing qu'on a l'ouleni. Il est fait pour les gens qui ont les cheveux secs. Après, on a le shampoing le wustani. اللي هو العباد اللي عندهم شعرهم زايد. والاخر العباد اللي عندهم ان بروبليم دو بيليكول اللي عندهم بروبليم تاع قشره اوكي. دونك الغوص اللي على اليسار بالكل داكور. دونك عندكم 3 شامبوان هوني تاخذوا شاك شامبوان بريس دينا 900 بيان سور. هوني جو مادريس بلوس للعباد اللي هما سي ils font partie de la famille Oriflame واللي ils peuvent profiter bien sûr اللي عندهم des codes bien sûr où ils peuvent profiter من الكتالوج سي 11 ومن لي ديل اللي هما موجودين في الكتالوج سي 11. توني ما عندهمش كود نجمو تدخلوا معنا مرحبا بهم. تعالوا نشوفوا الديل اللي من بعد. دونك الديل اللي من بعد واللي هو سي بريسك توت لا غام لوف ناتور. وهوني باش نلقاو نكملوا ديزون. دونك في الديل الاولاني ناخذوا لو شامبوان في الديل الثاني نكملوا توت لا غام هذه العباد اللي عندهم شعرهم فريمون شايح بالكدا. دونك ناخذوا لابري شامبوان لويل دو نوا دو كوكو ومعاها لويل شود. شنو هي الويل شود؟
l'huile chaude, c'est une huile et on peut l'appliquer deux fois le tube avec un Martine, disons Martine deux espacés. Donc, marra par exemple mercredi ou marra vendredi ou le dimanche. Comment les utiliser? Donc, غسلنا شعرنا عملنا شللنا الشعر juste نعملوا l'après shampoing au quotidien. Après, comment utiliser toute la gamme ensemble? Donc, قبل ما نغسل شعرنا بالshampoing bien sûr, je conseille tout le temps de faire un shampoing. OK, بعد appliquer le bain d'huile. Donc نحطوا الزيت نتاع نوى de coco على شعرنا الكل. Sinon نحطوا les doses نتاع l'huile chaude علاش؟ على خاطركم ترميوها juste في وسط بان مارين دونك في ماء سخون تخليوها تسخن شويه. كي تسخن شويه تحطها سور تفرقوا شعركم هكا تحطوا l'huile chaude et vous faites un petit massage. وهذا زاد اللي سالوني بكري علاش نجموا on lutte contre la chute de cheveux باش نوقفوا تساقط الشعر. دونك نجموا تساقط الشعر نعملوه en utilisant bien sûr l'huile chaude على خاطرها باش تاثر ديريكتومون على البصيله نتاع الشعر نتاع البولب دو شفو. دونك هذاك علاش هوني كي نعملوا لو شو اي لو فروا دونك هذا سي ان شوك تيرميك اللي هو يعاون على دوران الدوره الدمويه. دونك الدوره الدمويه تدور وقد ما الدم يدور قد ما لوكسيجيناسيون تصير ميم بور لا بولب دو شفو اللي هي ساعات كي تبدا بوفر ينقصلها الاكسجين وقتها تموت. وذاك علاش الشعر يولي يتيح. هذاك علاش ديما العباد توا انا جو مدرس للنساء اللي فوالي اللي يلبسوا الخمار نقول لهم راهو الخمار ماذا بيكم تختاروا دي كاليتي نتاع خمار تلبسوه بيان سور. ابعدوا على توسكي نيلون وكل شيء. احسن لي ماتيير اللي هما كونسيي باش تنجم تحافظ على شعرك خاطر ساعات تلقى نسيت برك الله شعرهم محلاه وكل مي تقول لك انا الخمار هو اللي يهلك لي شعري. سي فري مالوروزمون. دونك هوني الاحسن لي كاليتي هما لاسوا الحرير والقطن. القطن والحرير هما زوج حاجات اللي يخليو معناها الانسجه اللي موجودين في الماتيير هذوما يخليو الشعر فروه الراس الغسبير تتنفس. اوكي بين الحاجه الاخرى هي نحاولوا ندخل داري منا فهمت نحي الفولاره نتاعي من هوني باش بور ليسي ريسبيري مي شوفو. دونك هذاك علاش ديما العباد اللي يلبسوا الفولاره يتموني ويقول لك راني انا من وقت اللي بدنا نلبس الفولاره من وقت شعري نقص. علاش؟ على خاطر الشعر يتخنق لا بولب دو شوفو تخنق دونك ما تدخلش اسي دوكسيجين. دونك هذاك علاش الشعر يولي يتيح. كيف ان موفي اونتروتيان ماكش تستعمل في المواد اللي لازمين. ماكش تستعمل بيان سور مانيش باش نحكي على يتيح الشعر ستريس ومشاكل وهرمون وكل. يعني نحكي انسان عادي في قمه ساعات ولبس عليه ما عندوش مشاكل تبارك الله. اوكي دونك هذوما كلهم العوامل اللي ياثروا على تساقط الشعر. باهي دونك هوني كيف لو بان دويل كوكو. دونك توا الويل دو كوكو بربي باش نقول لكم على حاجه ماكمش باش تلقاوها كيما كنتوا تلقاوها في الصيف. في الصيف تلقاوها ليكيد اوكي خاطر الدنيا سخونه. وتوا باش تجيكم بيان سور خاطر احنا اون كونسيرف بيان سور لي برودوي نتاعنا دون دي زوندروا وين لا تمبيراتور لازم تكون تمبيراتور امبيونت ماهيش سخانه ولا برد برشا. دونك باش يجيكم جامدين. كي يجيكم جامدين راهو لا تسخنوهم. فما شكون يقول لي بالسيشوار شكون يقول لي بان دويل شكون نو. دونك جوست لا بوتاي تنحيو نتوما كي تحلوا لا بوتاي باش تلقاو فما ان بوشون ترونسبارون اللي فيه هذيك النقبه اللي تنزلوا منها بشربة الزيت. دونك نحيو جوست داك لو طامبون هذاك البوشون بلوتو ترونسبارون تنحيو كي تنزل على الدبوزه يهبط كي بات تنزل بالقويه يهبط لك كي بات. جوست تحلوا في ديك تسخنوا في ديك ومن بعد تعمل بيه شعرك. راهو الزيت كي يسخن ما عادش فيه منافع. راني انا كيف نعمل نسخن الزيت برشا بالسيشوار ولا بحاجه راهو ما عادش فيه منفعه. دونك زايد باش نحطوها في شعري. دونك هوني عندكم لو ديل دونك هو انكم باش تربحوا 25% تخفيض على هذوما لي برودوي الثلاثه. باهي نتعداو توا لي ديل ولا لي ريميز ولا لي زوفر بلوتو اللي موجودين
في الميني كاتالوج واللي يوصلوا حتى 65% دو ريميز. دونك هوني فما كونديسيون ما تنجموا تتمتعوا بالكاتالوج باللي ديل نتاع الميني كاتالوج، لازم تعديوا 60 بي بي، اقل حاجه 60 بي بي من شو اسمه الكتالوج العادي، من الكتالوج نتاعنا. اوكي دونك لازمكم تعديوا 60 بي بي من الكتالوج هذا. اوكي الكتالوج هذا دونك من اي برودويات، نابورت كال برودوي، حتى لي برودوي اللي في البلاك فرايداي. داكور نورمالمون اي برودوي تعملوا مينيمم 60 بي بي. اون فوا عملت 60 بي بي نجم تدخل وتاخذ لي برودوي من ميني كاتالوج هذايا. والاوفر هذايا من نهار 16 حتى نهار 23 نوفمبر، دونك من 16 حتى 23. اوكي با بلوس. دونك اللي مازال ما عملش لي 60 بي بي توا يعمل لي 60 بي بي اللي بعد ما فسرت لكم لي برودوي اللي ديل الموجودين في الكتالوج. Bien sûr, je me d'autres produits qui sont magnifiques dans le catalogue C1 et في الكتالوج C11 باش نجموا تتمتعوا بالوفر هذه في الميني كتالوج. نشوفوا الميني كتالوج شنو مخبيلنا كل الحاجات الباهيه. دونك لو ماسكارا نو كومبرومايز اللي هو سي ماسكارا اللي يعمل ايفي فوليوم. وهوني نحب جو بروفيت نعطيكم اون استوس اللي عطيتها لكم ديجا في لايف قبل هذايا، كيفاش نجم نعمل ماسكارا وعندي ان ايفي فوسيل. كايني ركبت فوسيل، كاين معناها بالحق كاينك باش تركبت هكا شوافر اصطناعيين. وذاك شنو العباد الكل تسالني انس ركبت شوافر؟ نو ما ركبتش شوافر. اما انا ديما ناخذ وقتي باش نعمل الماسكارا. الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه نستعمل ديما زوز ماسكاراوات، ما نستعملش ماسكارا برك. اوكي دونك هذه سي اون استوس جربوها تتفكروني. علاش؟ الحقيقه جربت لي فوسيل مي راهم يهلكوا شوافر على الاخر. دونك دوكو قررت باش يهلكوا شوافر ويزيدوا يبدلوا لو روغار نتاع العبد. فهمت؟ تحس روحك كانك عبد اخر، ولا انا ما نتيقنش نحس روحي كاني باش نطير كي الفراشه هكا. ما نحسهمش هذيك سي اون ديري عندك حاجه في عينيك. باغ كونطخ كي تخدم ماسكارا نتاعك حتى كي يبدا الايفي فوسيل يبدا ان روغار محلاه وتبدا حبلتها. باهي هوني بكري حكيت لكم على لوفر اللي موجوده في الكتالوج سي 11. دونك قلت لكم راهو فما ماسكارا ان كولر. اوكي دونك بروفيتي توا باش تاخذوا زوز ماسكاراوات على خاطر غوميزي. دونك عندكم الان كولر، عندكم لو ماسكارا اللي هو يعطي افي قلنا لونغور ويطول ويقلب الشفره. دونك يغوكورب لي سيل او ميم طون يطول. اي دو لوتر كوتي في الميني كاتالوج عندكم نو كومبرومايز اللي هو لو ماسكارا نتاع دوان واللي هو يعمل افي فوليوم. دونك دوكو هوني كاسكو جو في فير جو في كومون باش نبدا من اللون نخدم في الماسكارا نتاعي بالووتر بروف الاخر اللي يطول ويقلب. دونك نخدم بالكدا وفي الاخر نجي نعمل ان باساج كامل على الشوافر نتاعي بالنو كومبرومايز. وهكا نكون عملت زوز حاجات، طولت تلت حاجات، طولت قلبت ركوع اي او ميم طون فوليوم. اي واو عندي دي سيل يدوخوا كانهم افي فوسيل. دونك و ان بليس دو سا لو ماسكارا يا جماعه بربي وين تلقى زوز ماسكاراوات ولكن باش تاخذوا لي دو هذايا ب 19 دينار ولا او ليو دو 33 900 او ليو دو 34. تعجبوني كي يحطوا 900 معناها. اوكي والاخر قلنا il va être à 17 دينار سي سا 18000. تصوروا نتوما 18000 ومعاهم 19000. داكور وين باش تلقاو ماسكارا قداش يجيو 18000؟ قولوا 20000 قولوا 40000. اوكي دونك وين تلقاو ماسكارا طياره يعمل لك افي فوليوم ريكورب ولونغور 3 هكا 3 حاجات. اوكي تلقاه جوست ميم با 40 دينار في حتى بلاصه. داكور دونك بروفيتي بالحق. معناها هذايا دخلت هكا شويه عطيتكم اون استوس او ميم طون
بالحق خاطر توا جاتني لاستوس انا خاطر شفت اليوم سي دو ماسكارا نتعداو للديل اللي بعدو واللي باش نلقى في بيان سور ما نساوش ضوافرنا والفيرني انغل لو فيرني انغل 9 دينار 900 لو ان كالون فيرني انغل لي فيرني اللي فيه راهو سورتو هذوما ان كالون هذوما شتويين علاش شتويين على خاطرهم لي كولور محلاهم سي دي كولور بريسك لا بلوبار عندنا لو بوردو عندنا البرون البيربل هذا مزيان وعندنا زاد légèrement nacré donc ils sont très très bien donc نسيتهم لي ماسكارا جوست كوتي شنو عندنا اخر باش نكمل اللوك نتاعي نتاع العينين ونبدا عندي ان ريغار محلاه نكمل باللايلاينر جورداني جولد اللي من 42 دينار 900 علاش 42 دينار 900 تعرفوا انه لا مارك جورداني جولد سي لا مارك لا بلو ديزون قوية في Oriflame donc c'est un masque c'est un maquillage de luxe c'est un maquillage prestigieux c'est un packaging محلاه donc هذاك علاش la qualité aussi elle est top donc هوني باش نلقاو عندنا un eyeliner اللي ما يطبعش ويشيح في سا ونوار نوار نوار intense c'est pas un masque un eyeliner اللي تحطه يبدا اكحل هو يشيح وهو يبلاح non c'est un noir intense 18 dinars 900 18 dinars 900 c'est très intéressant نتعداو للديل اللي بعده وباش نلقاو فيه برايت بيتال سي لا غام فلورال اللي نلقاو فيها لو سافون ونلقاو فيها لو جيل دوش لو جيل دوش il est à 9 dinars 900 et le savon il est à 3 dinars 900 et comme d'habitude باش نعطيكم ديما لي زاستوس نتاعي انا صابون بارفومي اوكي راني شنو نعمل يعز بيا ما نحبش صابونه تبدا مزيانه كيما هذه ولا حتى لي سافون تاع لو ناتور الاخرين اللي ريحتهم بنينه على الاخر يعزوا بيا ما نحبش نغسل بهم ايديا لا نعمل بهم حتى شيء دونك شنو نعمل جست نحل الساشي اوكي ونحطها ببيلات الحوايج اوكي دونك جست هوني لو باكي تحلوه شويه ولا تنجم تنحي كومبليتمون لو سافون من الباكو نتاعو مي انا اون جينيرال كي يبداو ساشي ولا حاجه ديما نخليهم فهمت دونك نحطهم بينات الحوايج وهكا الدريسينغ نتاعك كي تحلو هكا تعرض ريحه بنينه على الاخر اوكي دونك وتقعد كي دور عندي لي سافون تفكروهم لوف ناتور اللي كاين قبل بالخزامه وال شو اسمه هذيك الكرموس لي زوريفلاميان القدم نجموا يشهدوا عليها الحكايه اي بان هذوك صابونات التوا محطوطين في حوايجي ونمشي بهم من بلاصه لبلاصه على خاطر فريمون ريحتهم تقعد مش كيما كل لي بارفان نشريهم بور لو دريسينغ في سما ريحتهم توفى دونك هذه استوس تاخذوا صابونه ريحتها بنينه تحطوها ببيت حوايجكم صحيت الصابون تتفرج فيه يزي خاطر منظره محلاه ريحته بنينه على الاخر نقرا في لي كومونتير نتاعكم او ميم طون دونك هوني نلقاو 40% sur la gamme Switch Spa باهي اللي ما استعملش لا gamme Switch Spa نقول له جو سوي ديزولي تحكيش معايا اوكي دونك بالحق لا gamme Switch Spa سي سي لا جام تاع البيان اتر سي لا جام تاع عبد هكا يحب يتفرهد ويحب حاجه هكا ريحه بنينه وريحه ما تشمهاش عند عبد اخر اوكي اي او ميم طون تفرهد اوكي اول حاجه عندكم لو سافون داكوردو لو سافون سويتش سبا سي ان سافون او ميم طون غومون داكوردو ماهو سافون كلاسيك هذه الحاجه الاولى الحاجه الثانيه اوكي انه عندك la crème hydratante, c'est une crème qui m'a zebda, très concentrée pour les peaux sèches. Et on نعملها ديما في ساقي على خاطر j'ai une peau hyper déshydratée. Ok, donc تخليني un film محلاه وياسر ريحتها ياسر بنينه. D'accord, هوني زبده au niveau
سورتو العباد تخدم في البيروات هكا شفتوا لو فيت دو تحط يدك على البيرو تحط يدك على البيرو البارتي هذه ديما التغماق. دونك شنو لازم باش بور ايفيتي كو تبدا البارتي غامقه ياسر ديما نحطوا اون هيدرات اون فوا بار سيمين نعملوا ان غوماج اون هيدرات اون فوا بار سيمين اون هيدرات. الوغ عديت كوموند لو 16 ما حبوش يتعداو لي ميني كاتالوج. ام رواء لازمك ام رواء تبعث للسيرفيس كليون نتاع اوريفلام. انا الحقيقه ما نعرفش في الحكايات هذوما وسينون البنات كانت تنجموا تعاونوها وتعطيو لو نيميرو ولا حاجه نتاع السيرفيس ولا لو كونتاكت نتكلم مروه ولا مجدي ولا واحده من البنات في السيرفيس كليون. باهي انا غالبا ما نجمش نعاونك ولا ما عندي حتى فكره على لي بوين و لي كوموند وكيفاش وكل جوري اوكين ايدي. دايوغ لازمهم كان يتفرج عليا اوريفلام اوكي واحد فيكم يعمل لي فورماسيون على لي كوموند كيفاش نعدي كيفاش تاك كيفاش تاك باش نجم اموا نعاونكم نجاوب شويه في بلاصتكم. باهي نرجعوا ابار لا كريم كي كيما بام هكا ولا موس ولا كيفنيه بارفيت. الويل الزيت سي بربي على ذكر الزيت خليني نجيبوا الزيت. الزيت شوفوا هنا وصل هذايا خديته يا با لونطون. شوفوا هنا وصل الزيت حاجه خارقه للعاده. الزيت ريحته ماهيش نورمال داكوغ نون سيلمون ريحته مش نورمال مي زيدا تخرج من دوش وتحط الزيت بارتو في ساقيك في ايديك في بدنك الكل اوكي ويعطيك هكا ان فيلم يعطيك ريحه بنينه ويعطيك ان فيلم انظروا البنات كومون إلي معناها إلي جوست مانيفيك. ما نعرفش كي باش تظهر ولا لا يعطيكم ان فيلم هكا. خليني نشوف شفتوها ان فيلم مش زيت ماهوش مزيت لا ان فيلم تري بريون معناها مانيفيك بالحق معناها سي تري ما يزيتش ان فيت ما يتلصقش ما يزيتش ريحه بنينه. انا كي تحطوه هكا سور لو كور كيلكو سوا ساقين بارتو تخرج من الدوش اول حاجه وندهن روحي بالدي وبعد نلبس حوايجي ان تاش با ما يخليش بلايص في الحوايج. راهو نحكي لكم عن تجربه ما يخليش بلايص اوكي ماكش باش تتفشفش على بدنك لا تحط في يديك وتو ادغات لين تشرب ما يخلي لك ان فيلم هكا محلاه ان فيلم معناتها حاجه بيان ادغاتي نوري مش هكا توا جاي شتي ان بلوس دو سا تبدا البوم تاعنا مشهبه وشايحه وكل دونك هوني سي تري بيان دو لو فير. باهي باهي كوا دوتر باهي جوست بربي ان بوين برشا قاعدين تسالوني في دي كيستيون اوكي. راني اليوم نحكي كان على البلاك فرايداي. سي vous avez des questions à me poser نتقابلوا على الجروب من بعد شوي اوكي. باهي كليون شعرها خفيف ومزيت تستعمل ان شامبوان بور شوفو غرا تو سامبلومون خفيف كيما قلنا دونك الفي دي مساج مش لاسيكو الشعر راهو الخفيف باش يعاود يرجع كل ما فماش هذايا كان دي برودوي كوسميتيك نحيهم من مخك سي دي كومبليمون انيمونتير اوكي يتشربوا تغذيه صحيه وزاده ننصح برشا عباد باش يمشيو يعملوا هكا تزارق نتاع البي ار بي نتاع البلازما على خاطر تعاون برشا سيتو اوكي. باهي دونك خلينا نكملوا في بلاك فرايداي donc je vous conseille vivement profiter de switch pas خاطر ريحتها بنينه على الاخر. باهي هوني je ne vais pas vous mentir parfois مش نغلط اوكي mais je fais exprès كي يبداو لي بوينت نتاعي qui sont très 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 sec ما نكمل هكا نكمل كيما نقولوا ننظف يديا في شعري فهمت sur les points
دون اون اودور محلاها للشعر، مش نزيد راهو شعري ما نحطش معناها سي با هكا نحط اكسبري لا اللي يقعد في اليدين نحطه في شعري juste pour donner sur les pointes de colle pour donner un peu de brillance à mes cheveux et sinon pour donner الريحه البنينه. باهي نتعدى كيفاش ادخل للجروب؟ جست vous poser une question. الجروب راهو مانيش عامله تبعث انفيتاسيون او انت منك تسال سؤال على الباج انا نكونفيرميها. دونك حتى كان ما عملتلكش ما قبلتكش في الجروب دونك تنجم ديما تسال السؤال اوكي. مي انت ابعث انفيتاسيون في الجروب انا نقبل خاطر برشا خاطر وليت نتعب كيف نعاود نغزر للعباد اللي تبعثوا خاطر tous les jours on reçoit je reçois presque 200 عبد يحب يدخل على الجروب. صافي في كلمتين هذوك فما 4 اللي هما بالحق بقلب ورب يحب يدخلوا للجروب وفما البقيه الكل فيهم شويه النسناسه فيهم شويه من هكا فيهم شويه فاضيين شغل معناتها ما تعمل. دونك الجروب اسمه اتولي دو فورماسيون بوتيوري دونك مي تسال سؤال داكور ولازمك زاد كيفاش تدخل للجروب يا دي كونديسيون لازمك تجاوب على برشا سؤالات علاش داخله للجروب وشنو هو الماتريكول شنو هو الكود نتاعك في اوريفلام على خاطر يدخل للجروب اتولي دو فورماسيون اللي هو تو لي جور نجاوب عليه على السؤالات لازم يكون انت ممبر من اوريفلام سينو اون اكسبت با لي العباد اللي هما من برا اوكي. اتولي دو فورماسيون بوتي اوريفلام اتولي دو فورماسيون بوتي اوريفلام هو الجروب حطيته لكم جابت لكم لينا اسمه atelier de formation beauté Oriflamme. Ok, alors et on fait aussi des lives sur le groupe. Donc plusieurs lives vidéo, des lives sur des produits. Ok, donc comme je suis sur des offres que chaque million, c'est surtout sur les produits purement produits. نعملوهم sur le groupe. اي سلمى مرحبا بك. دونك ابعث انفيتاسيون تنقبلك جاوب على السؤالات واسال لا كيستيون تاعك سور لو جروب وانا لي كيستيون نقراهم وجو لي اكسبت. سندا لو روج ا ليفر سي لو روج ا ليفر خديت لو كود نتاعو بكري سي لو روج ا ليفر اللي هو توا في البرومو في الكتالوج سي 11 هذايا اللي الكود نتاعو جوست دقيقه بركه نعاود نفكر بالكود. تلقاونا محل في سو فورم دو واحد كود نتاعو 38752 باش نعاود نكتبه لكم 38752 et c'est de la gamme un color. نتعداو حكينا على سويتش سبا وانه زافي ريفي دونك هوني نتعداو للجام اريكس وهوني عندكم لو شامبوان اللي هو انتي بيليكول ضد القشره دونك نلقاوه 16 دينار 900 هكا ونلقاو زاد كيف لو ماسك بور لي شوفو هذايا سي ان ماسك كي ريبار لي شوفو ويغذي الشعر 14 دينار 900. هوني comment utiliser le masque pour cheveux. باهي هذايا كيفاش انا نستعمل اوكي وكيفاش علموني نستعمل وكيفاش قريت نستعمل اوكي وكيفاش لوجيكمون لازمني نستعمل. باهي donc vu que je suis cosmétologue donc dans la fabrication des produits cosmétiques donc dans la fabrication de produits cosmétiques qu'est-ce qu'on شنو نحكيو نقولوا راهو le masque il est fait pour nourrir يغذي نقولوا شامبوان ينظف ونقولوا لابري شامبوان يسكر لي زكاين تاع الشعر داكوردو وكاي يعطيك لو كوتي ان بو سوبل تاع الشعر. باهي دونك انا كيف نجيو نخمو كان الشامبوان يغسل الشعر ويحل لي زكاين تاع الشعر ولابري شامبوان يسكر لي زكاين تاع الشعر المسامات نتاع الشعر والماسك يغطي الشعر. دونك كيفاش يا عباد ربي تقولوا لي لازمني نغسل شعري نستعمل لابري شامبوان ومن بعد نعمل الماسك اوكي شنو معناها؟ معناها انا كايني حطيت يدي على فمي وقعدت ناكل تو سامبلومون انا جيكسبليك هكا الحكايه داكوردو اللي يحب يتبعني تبعني يحبش يتبعني ما تبعنيش. انا نغسل شعري نحل لي زكاين تاع الشعر من بعد نحط الماسك على شعري الكل
ونقعد نستنى minimum 10 minutes avec mon masque. اوكي في لو طون هذاك واحد يغسل بحر بدنه يعمل حاجه فهمت. دونك en attendant que الشعر شرب بالماسك. اون فوا الشعر نتاعي شرب الماسك نشلل شعري بالكدا لين نتنحى كومبليتمون ليكسيدون تاع الماسك اللي حطيته. اوكي ومن بعد ناخذ شويه ابري شامبوان وهوني جو بروسيد نحط لابري شامبوان وانا نعمل هكا في شعري خصله بالخصله. اوكي سي تو. ومن بعد نشلل بالكدا سي تو. هذايا كيفاش نستعملوا شامبوان ابري شامبوان وماسك. نهار مش نستعمل ماسك على خاطر سي با تو لي جور، ماسك نستعملوه مره في الجمعه كاين باش ما عادش مع البيت تغسل شعرها كل نهارين كل 3 ايام ولا مرتين في الجمعه. دونك المره اللي باش تستعمل فيها الماسك باش تستعمل لو شامبوان اي لابري شامبوان. هوني يا دي ماسك اوسي اللي هما اون جينيرال دون لي غام اللي ما فيهمش ابري شامبوان نستعملوا لو ماسك جوست ديريكتومون ابري الشامبوان. داكوردو سي تو. دونك عندكم ماسك نوتري. نعرفش شكون بكري حكى لي على شعر مزيت من الفوق ومتقصف مشايح من اللوطه. دونك الماسك تستعملوا جوست على اللونغور اي بوينت، ما تستعملوش على شعر الكل. نتعداو offre les بعد 60% de remise sur Whiteberry اللي هي c'est une crème multifonction donc تستعملوها في اليدين وكل شيء et surtout sur le spray pour le pied. Donc disons le white blueberry اللي هي hydratante donc pour le corps كيف تنجم تستعملوها لليدين légèrement parfumée donc c'est une crème hydratante العباد اللي مغرومين بالكريم وكل شيء والهيدراتاسيون donc 150 ml ب 10900 c'est rien du tout. وزيد عندكم فيتاب اللي توب لشكون توب للعباد اللي فريمون ils ont un problème نتاع في ساقيهم ou bien ساقين يعرقوا يعملوا شامبينيون يعملوا ريحه خايبه لي سبورتيف زاد كيف اللي يعملوا سبور اللي يلبسوا برشا سبدريات واللي يحسوا خاطر تو باش نلبسوا الكلاس وكل شيء دونك تو شتي وقيت اونتروتيان تاع ساقي. دونك هوني ننصحكم بالسبراي باليوكاليبتوس يظهر لي اليوكاليبتوس اللي هو كالحر هذاك فلايو نعرفش يسميوه حسيلو يوكاليبتوس اللي هو يعطي فريشور للساقين ويعطي ريحه بنينه. كيفاش نستعملوه؟ ساهل برشا. نستعملوه ديما راني نعطيكم مون اكسبيريونس انا كيفاش نستعمل. اوكي دونك جوست تغسل ساقيك ومن بعد تفشفش من البعيد على ساقيك تلبس الكلاس نتاعك. اوكي ديريكتومون ما يعملش ما ينكل با ما يبلش او كونترير يفشفش بالكدا يعطي هكا ريحه بنينه وفريشور للساقين. اوكي دونك ديكو يبداو ساقيك ريحتهم بنين وحتى كي تلبس هكا صباط شي تحس فما فريشور. انا حاجه اخرى نعملها اللي نفشفش ونلبس كلاستي مي او ميم طون تفشفش في اسبيدري. دونك عندكم يا جماعه قدي خلينا نتفكر 10900 سبراي ريحته راهي بنينه. اسمعوا انا ما نجمش نقعد كل مره نقول لكم هذاك باهي وهذاك باهي يا اخي جربوا كان ما عجبكمش سي بون 10900 باش تقعد تبكي عليهم باش تقعد تبكي عليهم حق سكروت. دونك مي ديما soyez sûr que si je vous conseille sur un truc à utiliser راهو ما تندموش ما تندموش معناها بالحق. لا زوز ماسكوات او ميم طون لا ما تنجمش تستعمل دو ماسك. اسكو on peut utiliser الماسك لوف ناتور والماسك الاخر والماسك اريكس او ميم طون؟ نو on peut pas. ان شاء الله دودو ان شاء الله.
باهي نتعداو rapidement. Bien sûr, je m'adresse surtout aux labels qui sont intéressés. On ne s'adresse pas aux gens qui ne sont pas. Ah, Salma, merci. Je ne m'adresse pas aux gens qui ne sont pas intéressés. D'accord. Surtout. Alors, نرجع للبريزونتاسيون تاعي. شنو عندي après عندي Loving Care la crème pour les mains ومعاها le savon Sparkling Love. Donc Sparkling Love اللي هو كيف سان سافون ريحته بنينه وفيه كشويه جليتر يلمع شويه 3 دينار 500 هذيك متفاهمين فيه باش يمشي تاو يظهر لي في البلاكارات نتاعكم نعرف. باهي Loving Care c'est une crème à base de حليب et en même temps plutôt حليب lait d'amande plutôt. Ok, huile d'amande et lait d'amande avec la vitamine E et il est vraiment qui va hydrater les mains ou t'as-tu comme main ou les ongles c'est bien sur les cuticules le cochai elle est à 9 dinars 500 ما تنساوش يا جماعه راهو توا جاينا برد donc il vaut mieux bien hydrater les mains d'accord et le visage entretenez vos visages تلاقيو بالوجه نتاعكم راهو توا جاي كل coup de froid هذاك اللي يحطم البشره d'accord donc بعد تبداو علاش عندي لي غيد شنو لي غيد والله نستعملوا للتسيير نتاع رقبتي في فات ما فهمتش يا عواطف ما فهمتش يا اختي ما فهمتش باهي كلاتوس هو الكالبيوس ميرسي هلا ميرسي حر نمشيو donc ne ratez pas de deal 55% de remise crème pour les mains 9000 نمشيو غلط مشيت حريت باج اخرى يا جماعه نمشيو الاخر اللي هو عندكم فيه لو ميغوار اوكي le miroir pour le visage à 12 dinars 900 وعندكم فيه le duo de collier اللي تنجموا تلبسوه ou bien واحد ou bien اثنين ou bien كما أنس تحطوهم الكل. Ok, donc c'est très à la mode. Imaginez sur un col roulé هكا هما يبداو محلاهم c'est très très joli. وعندكم le miroir c'est pour faire les sourcils اللي فيه زوزة الميروار يكبر ويصغر. d'ailleurs أنا قاعد عندي القديم نزيد نعمل كومونت جديد. En plus il est très très léger هذايا ويتحط في الفواياج خاطر السبور نتاعو يدور تحط حتى في الفليجة sans aucun problème. ميرسي راتبة. نتعداو للديل الاخراني زعما الاخراني واللي باش نلقاو فيه قيد ان فيت. والله باش نقول لكم حاجه بون انا راني ما نخدمش لي برودوي ولي كاتالوج وكل شيء هنا juste mon travail c'est de vous expliquer نفسر لكم لي برودوي كيفيه الاستعمال نجاوبكم على سؤالاتكم تبعثوا لي تصاور نتاع عباد عندهم مشاكل في البشره نتاعهم نحاول نلقاو لهم دي سوليسيون. ما خدمتي سي دون لا كوسميتولوجي وكل شيء. دونك لو كاتالوج يخدموه اصحاب ذكر اوكي مي الكاتالوج بون دابيتود نبدا عندي كرؤيه على شنو البرودويات باش يجيو الشهر الجاي وساعات صديقتي اللي تخدم الكاتالوج هكا لي زافر وكل شيء تجي تسالني تقول لي اسمع زعما شنو البرودوي ولا اش قولك نحط البرودوي هذاك الشهر فلاني ولا هكا يبان الكاتالوج هذا بالحق معناها ما غزرتلوش ميني كاتالوج بالكل اوكي دونك جوست البارح شفت شنو هو الميني كاتالوج وحضرت البريزونطاسيون هذه اللي نقدم لكم فيها مي بيان سور لي برودوي نعرفهم مي توا سعيده مسروره اني نقول لكم راهو والله نهى خماسي جيماجين دونك يعطيكم الصحه وتوت ليكيب اوريفلام انا خاطركم نون سولمون عملتوا دي زوفر بلاك فرايداي في وقيت كيما هكا اللي الدنيا بحق ميزيره دونك لازمنا شويه ريميز وشويه باش الواحد يشيخ روحه مي او ميم طون
اخترتوا لي بون برودوي معناها لي كريم بور لي مان شنو اخر لي زويل جام سويتش سبا لو بون بور لو كور وتوا نشوف عندك الميلك اند هاني اللي هو شاور كريم معناها يعطيكم الصحه. علاش نقول يعطيهم الصحه؟ على خاطر سي تري امبورطون وتوا داخلين على الشتاء. هيدراتاسيون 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 كل شيء. هيدراتاسيون بشرب الماء، هيدراتاسيون بالبرودوي هيدراتون، هيدراتاسيون باللي كريم بور لي مان، بaume pour les lèvres, sinon des rouges à lèvres hydratants, hydratation des crèmes hydratantes pour le visage, des baumes pour le corps, des huiles pour le corps. Donc on essaye d'hydrater le maximum le corps. Et donc du coup bravo بالحق يعطيكم الصحة أوريفلام. معناها حتى في البلاك فرايداي وفي لي ريميز اللي عملتوهم معناها اخترتوا لي برودوي اللي زاد باش يقعدوا ديما لازمنا نستعملوهم ومصلحه للعباد الكل باش يستعملوهم في البيريود هذه. نرجع للميلك اند هاني جولد اللي هو شاور كريم. ليش نقول يعطيكم الصحه شاور كريم؟ شاور كريم هو كريم دو دوش. توا الدنيا باش تولي فريمون سورتو العباد اللي عندهم ان بروبليم دو بو نتاعهم شايحه، ما لازمهمش يستعملوا حاجه اسمها جيل دوش، يستعملوا كريم دو دوش. الفرق شنو؟ سي كو لا كريم دو دوش تخلي ان فيلم هيدراتون سور لا بو ما تشيحش البشره اكثر. جيل دوش يستعملها العباد اللي عندهم بشره عاديه ولا بشره مزيته وهي اللي تشيح شويه لا بو. اي سورتو الناس اللي مش مستنسين يعملوا هيدراتاسيون ولا كريم بور لو كور. قريت سؤال بربي لو ميغوار قداش يكبر؟ يكبر زوم. كان يبدا من شيره نورمال ومن شيره يعمل زوم. الحقيقه قداش يكبر قداش جو ني اوكين ايدي، من نتصوروا يكبر كيما هذا معناها كيما الميروار نتاعنا القديم. ماش تشوف فيك باش يكبر. يظهر لي عملت دورة على لي برودوي اللي موجودين في الكتالوج ولي برودوي اللي موجودين في الميني كتالوج. نعاود نذكركم انه الميني كتالوج من 16 الى 23 اوكي 16 الى 23 الشهر هذا عندكم الحق باش تعملوا تاخذوا لي زوفر هذوما، ولازمكم تعدي 60 بي بي مينيموم من الكتالوج هذايا باش تنجم تتمتع باللي زوفر الطياره اللي هما في الميني كتالوج. وما تنساوش زاد كيف كو تو لي برودوي كي سون دون الكتالوج اي سون توب. كاين ما فهمتوش حاجه، ما فهمتوش برودوي، عندكم ان بروبليم ولا حاجه، انا وياكم نتقابلوا توا تو سويت سور لو جروب اتولي دو فورماسيون بوتي اوريفلام. دونك تسالوني لي كيستيون نتاعكم وانا نجاوبكم. كاين على لي كيستيون اللي بالحق فيهم فايده ولي كيستيون اللي ما تسالونيش قبل. مش يا مدام انس باش نستعملوا الجام لوف ناتور اربغاتي ولا يا مدام انس باش نستعملوا ما نعرفش شنو. راهو ذوك ترجع انت للهيستوريك تقعد تدور وتطلع عام نهار هكا ثقافه دراسه ارجع فهمت تعرف كيفاش تستعملهم. انا نجاوب كان على لي كيستيون ويا لي بروبليم وباغ اكزومبل تبغي تصويره نتاع عبد ولا ما تعرفش انت عندك كليونت تحب على حاجه باش تصلح حاجه ما عرفتش حرت نعاونك فهمت برودوي ما فهمتوش كيف سينو لي فيديو موجودين على الباج يوتيوب اوريفلام تونيزي. عندك لو سيت وعندك الباج وعندك الدنيا الكل كل شيء موجود من اللي تخلقت اوريفلام واحنا اوني لي ميور فورماتور سور لا بلانيت. داكوردو بوسكم برشا كي ويعطيكم الصحه. كيما قلت لكم نمشيو توا انا وياكم نجريو للجروب وهوني وين باش نجاوبكم على سؤالكم الكل. ان شاء الله تكون البرودوي فهمتوهم، ان شاء الله يكونوا عجبكم. بروفيتي نو راتي با سي اوكازيون لا. لي ريميز مع اوريفلام ماهمش ديما في نفس لي برودوي دونك يتبدلوا. دونك بروفيتي باللي برودوي هذوما بوتيتر يجيوكم دوطخ برودوي لا بروشين فوا. نبوسكم برشا ونقول لكم باي باي.